الله يكون في عونكم، ربنا يطمنكم عليه يا رب. ازيك يا معلم ابراهيم؟ الحمد لله. حسين صالح المحامي، ابن عم الدكتور عبله. تشرفنا يا فندم. دكتورة عبلة، انت غالية علينا كلنا، واحنا مش حمل محامين ولا حمل فضايح، وكفاية علينا اللي احنا فيه. ايوه انا حسين ابن عمي جايين بس نطمن على الحاج مش اكتر. كتر ألف خيرك يا دكتورة، وزي ما أمي قالت لك كفايانا اللي حصل وكفاية اللي احنا فيه. على فكره البوليس قبض على واحد منهم واكيد هيعترف على الاثنين التانيين، وانضمام الدكتوره حنان للقضيه هيوصلهم لحبل المشنقه. ده مش هيحصل أبدا يا أستاذ. يا معلم ابراهيم اديني فرصه اقنعك بوجهه نظري. لا الوقت مناسب ولا المكان اللي احنا فيه مناسب. على العموم أنستوا ونورتوا. عندك حق، ولا الظرف مناسب ولا المكان مناسب. الف سلامه على الحاج، ربنا يطمنكم عليه. عن اذنكم. اتفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كلام إيه اللي بسمعه ده يا ناس؟ للأسف هي دي الحقيقة يابا، هي دي الحقيقة اللي ما اقدرش اطلعها من بقي لأي حد في الدنيا. لولا إن عمي موصيني قدامك كان لازم أقولها لك، وخد عهد عليك إنك ما تقولهاش لأي حد حتى لو كانت أمي. ولا يا ابني كلام يتقال ولا يتعاد، ده فضيحة وعار وطبل فوق راسنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أتاري الدنيا الأيام اللي فاتت دي متلخبطة، وأتاري عمك ما استحملش الصدمة طب وجع. أنا مش عارف أعمل إيه يابا، لا ينفع أعيش بعيد عن حنان ولا ينفع أتجوزها، وعمي يابا اللي ما استحملش صدمة، وإبراهيم اللي دماغه هتشد عشان أخته، وأنا يابا اللي حب العمر راح. أنا وحنان يابا بقينا مدبوحين مدبوحين يابا. والله يا ابني ما أنا عارف أقول لك إيه. وربنا يستر على عمك وينجيه من العملة دي. دي عملة تقصف عمر رجالة ياما. وربنا ينجينا كلنا من المصيبة اللي حطت على راسنا. ذبحونا الكلاب، ذبحونا. انت قلت لي انهم ما قالوش اسم بنت عمك في الجرايد، مظبوط؟ لا يابا ما قالوش، انا لو اعرف مكانهم كنت ذبحتهم. قول لي يابا اعمل ايه انا وحنان دلوقتي؟ شور عليا يابا. قدر الله وما شاء فعل. وزي ما قال عمك الجواز قسمه ونصيب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما نقدرش نقول يا ابني غير حسبنا الله ونعم الوكيل. ده الريسبشن، ودي اوضه الولاد، ودي اوضه البنات. ولاد وبنات ايه بس؟ هو احنا نفتح مدرسة؟ ما تقولي حاجه حاجه. العزوة حلوة يا حنان، والعلم حلو، والتربية الصح حلوة. ما تكلمنيش عن عدد الولاد والبنات، كلمني هنعلمهم ازاي وايه. ازاي البنت هتطلع عالمة ذرة والولد هيطلع مهندس عبقري في الكمبيوتر. خلينا نحلم صح بقى يا مصطفى. ايه يا حاجه، انتوا جبتوا الفيلسوفه دي منين؟ طلعان يا مصطفى. فنجان قهوه بني تقيل الباشا بسرعه. ألف سلام عليك يا أبو السيد. الله يسلمك يا باشا. على فكرة إحنا كنا قلقانين عليك قوي وأنت في أوضة العمليات بين الحياة والموت. الحمد لله يا باشا، جت سليم. قدر ولطف سيادتك. قول لي يا أبو السيد،
مش دي بطاقتك؟ ها؟ قالوا لنا في المستشفى انهم لقيوها في جيبك واستدلوا منها على شخصيتك. مش كده ولا ايه يا سيد شكمان؟ انا اسمي سيد عبد السلام محمد جعفر يا باشا. يا سيدي، سيد عبد السلام محمد جعفر، سيد شكمان، كل واحد يعني ما تفرقش. هو في يا باشا لا مؤاخذة؟ فيه ان انا زعلان منك بصراحة يا سيد. بقى يا راجل اجيلك لغاية الورشة عندك ولغاية مكتبك ومكتب مراتك بتاع تأجير العربيات؟ لا مش كده، ده انا كمان رحت بيت الست والدتك، تقوم تكت مني وتهرب من غير حتى ما تعرف انا جاي لك في ايه، عايزك ليه. انا لا كتيت ولا هربت ولا اعرف من اساسه يا باشا ان جنابك عايزني سعادتك. يا سيدي اعتبره موضوع خلص، يعني كان مجرد لبس تشابه والموضوع انتهى. يعني ده كان موضوع فيه لبس وانا ماليش دخل بيه خالص يا باشا؟ طبعا، والا كان زمان دلوقتي واخدك مجرجرك وحطك في التخشيبه في المديريه، مش كده ولا ايه؟ مظبوط يا باشا كلامك كله. خلاص خلينا دلوقتي في المهم. انت دلوقتي بالنسبه لي مجني عليه مش جاني. قول لي يا سيد، مين اللي ضربك برصاص؟ ها؟ لا، ما انا كمان ما ينفعش اقول السؤال مرتين. مش عارف يا باشا، مش عارف. يعني ايه مش عارف؟ مفيش حد يا باشا، مفيش حد. يا راجل، رصاصتين في مقتل، يعني محاولة شروع في قتل وتقول لي مفيش حد؟ يا باشا انا طول عمري في حالي وماليش اي اعداء عشان حد يحاول يقتلني. تصور يا سيد، انا بقالي في البوليس كتير قوي، اول مرة في حياتي اشوف مجني عليه بيدافع عن الجاني. ما انا يا باشا ما اعرفش الجاني سيادتك من اساسه. راجل، يعني عايز تقول لي ان انت كنت ماشي جنب فرح وزفه وهما بيضربوا نار بقى عشان العريس والعروسه، قام جه فيك رصاصتين، واحده في صدرك وواحده في بطنك، والدكاتره انقذوك بالعنايه الالهيه، مش كده ولا يا سامي؟ ما اعرفش وما عنديش اي كلام تاني اقوله يا باشا. اه، طب تقدر تقول لي يوم الثلاث اللي فات بالليل تحديدا فجر الاربع يعني كنت مع مين وفين؟ لا مؤاخذة يا باشا، مش فاهم معنى سؤال سيادتك يعني. لا يا حبيبي، انا ما قلتش السؤال مرتين، هي مره. كنت نايم في البيت يا باشا. طب ايه رايك بقى لما سالنا مراتك قالت ان انت خرجت يوم الثلاث الساعه 10 بالليل ورجعت يوم الاربع بعد الظهر؟ يا باشا دي واحدة معتوهة يا باشا، وبيني وبينها مشاكل كتيرة قد كده، وبصراحة كده عايزة توديني في داهية وخلاص. لا والله حرام عليها يا راجل. مين اللي كان معاك يا سيد لما قطعتوا الطريق قرب الفجرية على 3 ستات واغتصبتوهم تحت تهديد السلاح وجركن مية النار؟ ها؟ ما حصلش يا باشا، وحتى لو قطعتوني حتت انا ما عنديش اي كلام تاني ممكن اقوله. انا بريء يا باشا، والله بريء. لا طبعا انت بريء. على فكرة مدام امال صاحبة العربية اقرت واعترفت، رغم ان انت هددتها بمية النار هي وبنتها لو نطقت، قالت ان العربية كانت في عهدتك يا سيد. ما كانتش في عهدتي سيادتك العربية دي يا باشا، دي اكيد من مكتب العربيات بتاع مراتي، وده ماليش فيه اي حاجة خالص. يا راجل، طب ايه رايك بقى ان احنا سالنا مراتك وقالت ان العربيه كانت معاك من يوم الثلاث بعد الظهر، وانت رجعت من غيرها يوم الاربع، سالتك عليها امال العربيه فين؟ قلت لها ان صاحبتها طلبتها عشان توديها مكتب ايجارات تاني. ده غير بقى ان وانت نايم الصبح كان معايا واحده من الضحايا الثلاثه واتعرفت عليك يا سيد. انا بريء يا باشا، انا بريء والله يا باشا، وما فيش اي حاجه حصلت من دي، وما عنديش اي حاجه سيادتك اقولها غير ان انا بريء. ماشي يا ابو السيد، اعتبرني مصدق. طب خلينا في الموضوع التاني، مين بقى اللي ضرب عليك نار وانت مصمم ان انت تداري عليه؟ انا ما عنديش اي كلام سيادتك اقوله يا باشا، انا تعبان يا باشا، تعبان يا باشا والله. لا حقك طبعا، وانت صعبت عليا بجد. على فكره انا عديت على الدكتور